السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد. هنتكلم النهارده عن موضوع export from Revit to CAD. اتكلمنا قبل كده عن موضوع هل الريفت افضل ام الاوتوكاد، وعرفنا ان يعني مفيش مشكله او في تعارض. تقدر تشوف الفيديو فوق اللينك اللي فوق ده. واتكلمنا فيه عن نقطه انك انت ممكن تصدر، يعني في مرحله معينه توصل ليها ممكن تصدر للاوتوكاد. عشان كده احنا في الفيديو ده هنتكلم عن طريقه بسيطه خالص انك انت تظبط السيتنج في الريفت بحيث ان هو على طول تسوي يعني باترن او التمبلت، بحيث انك انت دايما تصدر اوتوكاد باللايرز اللي انت شغال عليها. بالتالي ده هيوفر معاك وقت كتير. من الريفت تقدر تعمل سيف لللايرز بحيث ان هي اوتوماتيك بعد كده لما تعمل اكسبورت يطلع معاك على طول بدون نفس اللاير ونفس الفونت ونفس كل شيء بدون اي مشاكل. خلينا نشوف هنعمل ايه دلوقتي يا شباب. البلان اللي قصادنا ده هنفترض ان انا وصلت لمرحله من الموديلنج زي ما احنا قلنا في الفيديو السابق اللي احنا اتكلمنا فيه عن الريفت والاوتوكاد. هنفترض ان انا وصلت للمرحله ديت وكمان عايز اكمل بعد كده اوتوكاد. خلاص انا اخري في الريفت المرحله دي وعايز بعد كده اكسبورت الاوتوكاد واكمل. لكن انا عندي في الاوتوكاد سيتنج معينه خاصه باللايرز والحاجات هناك. عايز مش كل مره اقعد اعدل، مش كل مره اقعد اصدر من الريفت اقعد كل شويه اعدل الاسماء واعدل الالوان واعدل الكلام ده. فعشان كده هنا في طريقه اقدر منها ان انا اسيف الحاجات على او اسيف السيتنج على الريفت بحيث اصدر اوتوكاد على طول بنفس الايه التمبلت اللي انا شغال عليه في الاوتوكاد. فخلينا نشوف نبدا ازاي. هنروح على فايل اكسبورت، هتلاقي سهم صغير كده ظريف تحت تك عليه اوبشن اكسبورت سيت اب. هيفتح لك الايه البانل اللي قصادك دي. شكلها هي بسيطه في الاخر وشرح نفسها، لكن هنتكلم عنها واحده واحده وهتلاقي الموضوع في منتهى البساطه. اول حاجه نبدا بيها نعمل نيو اكسبورت سيت اب. فهنعمل سيت اب ونسميه مثلا اي اسم، سميه مثلا اسمك او اسم المكتب اوفيس مثلا. كويس، قول له اوكي. هنا اول حاجه بيبدا معاك باللايرز. اللايرز انت هتسطبها ديت هيكون اسمها ايه؟ اول خيار عندك اكسبورت لاير اوبشن. في 3 خيارات، اختار اول واحد اللي هو اكسبورت كاتيجوري بروبرتيز باي لاير اند اوفر رايت. هختار ده اول واحد. تمام. هنا هتلاقي خيار تاني بيقول لك ايه؟ لود لايرز فروم ستاندردز. في ستاندردز موجوده اللي هي امريكان وبريتش والكلام ده، اللي هي اي والستاندرد بريتش. فحسب النيمنج اللي انت ماشي عليه. اذا انت مش ماشي على نيمنج معين ممكن تبدا بالاي مثلا. بيقول لك خلي بالك هتغير الاسماء، قول له اوكي. وشوف انت هل اللاير بعد كده فيها يعني اسماء خاصه بيك ولا لا. لو انت موافق اوكي، مش موافق خلاص. هتنزل تحت على الكاتيجوري. يعني لو انت مش موافق هنغير الاسماء زي ما احنا عايزين، مش اجباري يعني. فهنروح مثلا على، هتلاقي هنا الكاتيجوريز متقسمه موديل كاتيجوريز، وفي انوتيشن كاتيجوريز، وفي الاناليتيكال موديلز، وفي امبورتد كاتيجوريز والموديفايرز واذرز. تمام. كل واحده تحتها مسميات. مثلا الموديل كاتيجوريز هتلاقي الاشياء اللي هي موديلنج اللي هي الجدران والاعمده والكلام ده. فمثلا هنفترض ان احنا عايزين نغير النيم بتاع الوول. تك على دبليو عشان يسهل عليك السيرش. هتروح على وولز مثلا، هتلاقي تحتها في سب كاتيجوريز كلها مثلا ايه وول، ايه وول هيدن، مش عارف ايه وول جليز جريد، مش عارف ايه. كل الاسماء دي خاصه بالوول. لو انت عايز توحد المسميات هتعلم على اول واحده، تتعلم على اخر واحده، تك شيفت وسمي زي ما انت عايز. ايه وول مثلا، مش عارف هي وول، مش عارف اسميها ايه. يعني اركتكتشر وول مثلا سميها اي وول 1 مثلا فور اكزامبل. يعني ما في اكتر من كده. تك انتر، خلاص كل المسميات اتعدلت. تمام. نيجي على موضوع الكلر ده الخاص باللاير. تعرف في الاوتوكاد اللاير عباره عن كلرز، يعني ليها كلرز، واحنا لو احنا مرتبطين بكلرز معينه هتلاقي مثلا هنا في اللي هي الباليت بتاع الكلرز متقسمه. ممكن تعرف الكود او اللون بتاع كل كلر من هنا. مثلا الاحمر انا عارف ان هو 10، وعندي مثلا الازرق انا عارف ان هو 170. انت لو عندك الوان معينه ممكن تكتبها في جنب كده بحيث انت هتعمل الكلام ده مره واحده، فاعمله صح وكويس عشان بعد كده يظبط معاك. فهنفترض مثلا ان انا اوكي عايز اللون الجدار هيكون باللون الازرق مثلا، فاقول له 170 واقول له انتر. كده خلاص كله بقى 170. خلي بالك من النقطه هنا بيقول لك البروجيكشن اللي هو البلان، وهنا الكات. هل الاسماء عايز تختلف ولا نفس الاسم؟ انا رايي تخليها نفس الاسم، فهتقول له وول 1. عايز تغيرها براحتك. اللون برضو لو احنا عايزين نخليه مثلا 170 نقول له اوكي.
فكله اصبح نفس اللون ونفس الاسم كمان كده. ده كان مثال على موضوع اللاير بتاع الايه الوول. اي لاير طبعا عايز تغيرها ممكن تمشي عليهم واحده واحده وتشوف الخاص بيك انت عايز تغير فيه ايه. طبعا الاستراكشر، كل الاستراكشر موجود، ريبارز مش عارف ايه، كولومز، كل اللي انت عايزه موجود. فانت عايز تغير اسم تخش من هنا وغير. طيب انا مثلا كمان عايز اغير موضوع الجريدز، مثلا عايز اخلي لونها احمر. فالاحمر انا عارف ان هو رقم 10. طبعا الجريدز هتلاقيها في الانوتيشن، ادك مثلا جي هيروح لك على تحت هتلاقي جريدز. حتى هو هنا مسمي لك الايه الاس جريد، لا اخليها ايه جريد. تمام. الكلر خليه 10. تمام. وحتى الواحد هو الاحمر والعشرة كمان هو الاحمر، بس خليك على التوكاد نيم. فهو 10. تمام. عايز تغير اي اسم براحتك. فكده تمام. يعني اي كاتيجوري من دي عايز تغيرها بمنتهى البساطه تقدر تعمل اللي احنا قلنا عليه على كل الليز. خلي بالك اعيد عليك مره تانية، الموضوع مش كبير، هي مره واحده هتعمل الكلام ده بعد كده هيظبط معاك على طول. خلصنا اللايرز، نخش على اللاينز. اللاينز هتلاحظ ان هي نفس الكلام. طبعا انت عارف اللاينز اللي هي الكلام ده اللي هي الهيدن وال مش عارف ايه، اللي هي الانواع المعينه او اللي هي الانواع المختلفه لللاينز. فشوف انت يعني عايز تسمي ايه او عايز الالوان او فشوف انت عايز الخطوط يبقى شكلها ايه وانت تقدر تسوي الكلام ده براحتك. طبعا في الريفت ممكن تسوي من جنرال مش عارف ايه والكلام ده. فهتلاقي هنا اسم الخط سوليد مثلا اوتوماتيك مش عارف جنريتد، هتلاقي الكلام اللي احنا وريناك دلوقتي موجود هنا، اي نوع اي شكل موجود. فشوف الخطوط عايز تعمل فيها ايه براحتك، هنا تعدل زي ما انت عايز. مثلا لو انت عايز تغير كل الالوان برضو زي ما قلنا من شويه، بلاش نغير في الخطوط، خد الخطوط اوتوماتيك زي ما هي اللي طالعه من الريفت خليها زي ما هي. فدي الالوان ديت الخطوط الموجوده تقدر تختار منها زي ما انت عايز. نروح على الباترنز وديت اللي هي الهاتش وما الهاتش والكلام ده موجود. في ملاحظه هنا خلي بالك في درافتنج وفي موديل، وفي كمان ان انت تقدر تعمل امبورت لبعض الخطوط او الباترنز الثانيه من بره. والفيديو الموجود دلوقتي اللينك اللي موجود فوق دلوقتي ده شرحنا قبل كده الموضوع ده بالتفصيل، ازاي نجيب الكلام ده من بره وايه الفرق بين الدرافتنج والموديل. تقدر ترجع للفيديو في اللينك اللي فوق. فتقدر تغير زي ما انت عايز برضو الايه كونكريت مش عارف ايه الهاتش، كل ده تقدر تغيره براحتك. بعدين تكست اند فونت، هنا التكست مثلا لو احنا عايزين نخلي كل التكست مثلا تايمز نيو رومانز تك برضو تايمز نيو رومانز. لو انت عايز كنت تعدل كل مره واحده تك على فوق اول واحد وروح على اخر واحد تك على شيفت. التكه دي يعني اضغط. كان في واحد مره يعني غير مصري سالني يعني ايه التكه دي، اضغط يعني باي ذا واي يعني تايمز نيو رومان. فممكن نضغط مره واحده خلاص كله تعدل معانا. اوكي. كلرز خليها اول واحده اللي هي اندكس كلر 255، ملناش دعوه بالباقي ده. سوليدز ديت خاصه بال 3 دي. اليونت والكوردينيتس خلي بالك خليها دايما بالمليمتر او حسب طبعا السكيل اللي انت ماشي عليه في المخططات بتاعتك، بس انا دايما بحب المليمتر. والجنرال اهم شيء فيها موضوع الايه اكسبورت فايل فورمات. لو انت عندك اوتوكاد قديم، ما طبعا احنا معظمنا على طول شغال ابديتد عشان الموضوع الكراك، لكن anyway لو في حد عنده نسخه قديمه ممكن تخليها على 2013 مثلا او 2018 زي ما انت عايز. بعد ما تخلص الكلام ده خلاص هي اوتوماتيك اتسيفت عندك في الايه السيتنج بتاعتك. كده خلاص اصبح باي ديفولت تقدر تعمل اكسبورت على السيتنج الخاصه بيه. في نقطه ثانيه دلوقتي لو احنا عايزين نعمل اكسبورت البلندر، خلينا نشرح الايه النقطه اللي جايه دي. اكسبورت هنروح المره دي على كاد فورمات دي دبليو جي، تفتح هنا الايه الويندوز الظريفه اللي قصادك دي برضه بسيطه خالص معظمنا طبعا عارفها. وهي هتعمل ايه؟ اول حاجه ممكن تعمل نيو تسميها مثلا سيت 2 عشان انا مسيف قبل كده واحده، فاقول له اوكي. وهنا هتلاقي هنا الايه الاوفيس ده اللي احنا سيفناه من شويه. خلي بالك من الملاحظه دي، الاوفيس اللي موجود ده نفس الكلام اللي احنا الايه السيتنج اللي سيفناه من شويه هناك، عشان ايه هيطلع الخطوط بناء على الكلام ده. فاختارها. وهنا اكسبورت سيت مثلا 2 اللي احنا سميناه. هنا في خيارات، هنا معروف طبعا لو انا عايز اطلع الفيوز بس بدون الشيتس فانا ممكن اختار الفيوز ان ذا سيت اللي هي البلانز اونلي. ان ذا سيت طبعا هي المفروض في سيت وانا لسه ما اخترتش حاجه، فان هي خلاها الموديل فيوز ان ذا موديل. تقدر تختار اي فيو انت عايزه، مثلا هنختار كل البلانز مثلا دي انا هختارها. تقدر دلوقتي تقول له سيف سيت اند كلوز، اعمل كده. انت دلوقتي ما عملتش اكسبورت، احنا سيفنا الكلام ده برضو اللي انا عايز اجيله بعدين، لكن خلينا نرجع له تاني. انا بس بوضح المعلومه. اكسبورت كادز دي دبليو جي، هنا هتلاقي كلام لسه متسيف، احنا سيفناه خلاص. اوكي. تقدر تختار اللي انت عايزه من هنا، عايز الشيتس عايز كل حاجه دي حاجه ترجع. تمام. بعدين هنقول له نيكست. هنا بيقول لك ايه فين اللوكيشن اللي انت هتحط فيه الكلام ده.
فانا هقول له انا هحطه على الايه النيو فولدر الموجود هنا ده. شوف اي مكان انت عايزه. اوتوكاد فورمات طبعا زي ما احنا عارفين بتسيفها من هناك. ونقول له اوكي. هنا بقول لك نوت اكسبورت فيوز اون شيتس and links as external reference. لو انت عامل شيتس هيخلي لك الايه البتاع الفيو اللي جوه كانه اكسترنال ريفرنس، بس احنا ما عندناش شيتس فعشان عشان كده مش هيبان معانا. تمام. قول له اوكي. انتظر شويه عشان هو هيعمل اكسبورت. الراجل بيفكر شويه. دلوقتي بعد ما خلص تقدر تفتح الفايل اللي انت قلت له اكسبورت ليه، ونفتح مثلا الدور الثاني. لاحظ معايا بعد ما فتح اللون الحيطان اصبح ازرق زي ما احنا قلنا. تمام. ولون الايه الجريد لاينز لونها احمر، وبالتالي اي لاير هتبقى طالعه معاك مظبوطه ما فيهاش مشكله. نلاحظ هنا نقطه ان الجريد لاين مش طالع معانا هيدن يعني منقط زي ما احنا كنا قايلين، لكن لو عملنا زوم هنلاقيه منقط. طبعا الكلام ده ما ينفعش. فدي خاصيه في الاوتوكاد اسمها لاين تايب سكيل. ولو تكيت ال تي اس تك انتر هيقول لك واحد. احنا عشان السكيل واحد يعني عاملين سكيل بالملي، فاقول له ديت 100 انتر. هتلاقي معاك ظبطت الايه الامور وطلعت مظبوط. ده كان توضيح بسيط عشان موضوع الايه اللي احنا قلنا عليه الاكسبورت فروم ريفت تو كاد. بعد ما خلصنا يعني كانت الموضوع بسيط زي ما احنا شفنا، ونقدر ان احنا يعني نوفر وقت كتير في الموضوع ده ونطلع باحسن النتائج وافضل الحلول. ان احنا استخدمنا الريفت وبعد ما وصلنا لمرحله معينه خلاص انا عايز اكمل اوتوكاد اكسبورت على طول بنفس اللاير نفس كل شيء، وده يوفر وقت كتير. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك لايك وسبسكرايب. شكرا.